مبدع آخر. رحبوا معي مشاهدينا حضورنا الكريم بالشاعر أحمد العراقي. الأخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعاني بفرقتك واجرع سمعناي وصيح ومحد بربعي. أعاني بفرقتك واجرع سمعناي وصيح ومحد بربعي. سمعناي مثل راعي بسجل لمن سمعناي هيك اسمك يمر ويشيط بيه. يظل مرفوع راسه وهيبة بين الناس، الوقف قدام اخوته وهامته مدنقه، وعلى المامش تموت وتنتهي الذرعان، وعلى جيت الاخت تونس الشبقه. العاش بغربته يجر نفس مال فراق، يظل مرفوع راسه وهيبة بين الناس، الوقف قدام اخوته وهامته مدنقه، وعلى المامش تموت وتنتهي الذرعان، وعلى جيت الاخت تونس الشبقه. العاش بغربته يجر نفس مال فراق، وبوجوه الغرب يتحسر الملقه. واضح بالحكي وتشب وجه وياه مثل سيف ويا سيف بساعة الملقه، وابلع بالحكي وشايل خلق تنور شنكارة حطب ويلوتها بحلقة. تمر بيا الخناجر مرت الخطار، ومثل فزعة معذب جرحي تلقى. قفاي يصيح عدو جروح ذواقات، وعلى طعنة الخنجر صفقا صفقة. المعذب قفاي يصيح عدو جروح ذواقات، وعلى طعنة الخنجر صفقا صفقة. المعذب تعرفش ما تعاين فوق، أثر دخان دلت على السقف تلقى. حويت الوحدي وما طب خيال وياي، وحتى الما ثمر بيد شلعت عرقه. شقد عرقت قصص، شقد عرقت قصص، بس قصة العباس خضر كربلة من طاحت العرقه.